اللهم إنا نسألك أن تصلي على سيدنا محمد نبراس الأنبياء ونجر الأولياء وزبرقان الأصفياء وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم إنا نسألك أن تصلي على سيدنا محمد نبراس الأنبياء ونجر الأولياء وزبرقان الأصفياء وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم إنا نسألك أن تصلي على سيدنا محمد نبراس الأنبياء ونجر الأولياء وزبرقان الأصفياء وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.